هلاو، شلونكم؟ شخباركم؟ عساكم بخير وصحة وعافية يا رب. اليوم الفيديو مالتنا مختلف، لا طبخ ولا شيء. اليوم استراحة من المطبخ، بس شنو؟ راح نعزل المطبخ وعندي شوية ترتيبات وجانا الغداء جاهز، فقلت شوية أشارككم شوية تغييرات بالقناة، يعني مو نبقى بس طبخ وهيجي. إن شاء الله تحبون الفيديو وتستفادوا من عنده، يعني ولو حتى لو يعطيكم طاقة حلوة. اليوم بديتها من شباك المطبخ، نظفته، مسحت الشباك، بس ما شاركته وياكم. قلت اشوفكم الحديقة مالتي الصغيرة. نباتات كلش احبها، يعني عندي قسم من النباتات مجذرة بالماء وقسم بالسنادير خليتهم، فهيجي رتبتهم. واكيد ما ننسى هذا القزوم مالتنا الكلش احبه، نخليه من نباتات. وهيجي صارت الحديقة مالتي جاهزة وحلوة. هنا أني حابة أغير هذا الركن عندي كله. كل فترة أني أحب يعني أشيل وأغير، ما أبقى يعني على نفس ال design يبقى قدام نظري يعني، فأحب أغير. جبت مشتريات كلش حابتهم يعني، فجبتهم من هاي التختات الغزالة تشوفوها هسه بالفيس وبهاي الشغلات، فجبت من عندها وجبت شوية حبشكلات وياها. فهسه راح نشيل هاي الغراض كلها، نبدل. كل فترة قلت لكم اني ابدل، يعني كل فترة ابدل. فهسه راح اشيل هذا شو يسموه stand مال coffee، هيجي شغلات. فشلته ومسحت المكان، اكيد لازم نلمع نلمع ونجيب الاغراض اللي جبناها. شوية تغيير، اني ما ادري الكل هيجي، ما ادري اذا اشيل شي من مكانه اخليه بغير مكان يصير عندي راحة نفسية. فخليت ال stand مالتهم، هم يجون يعني تردون ب stand تردون بدون stand، هيجي يبيعوهم. فأنا جبتهم ويا ال stand، وكلش ال quality مالتهم زين وثقال وحلوات حلوات ويفيدون أهم شي بالتصوير. وجبت هذولا هم مالت الفواكه، حلويات، أقدر أخلي بيهم. فهنا هذولا الشكردانات أو العلب مالت القهوة، هذا الورد المحمدي، فرغتهم غسلتهم نشفتهم ورجعتهم مرة ثانية حتى يبقى كل شي عندنا حلو ونظيف. شوفوا هسه كملت هاي الجهة شلون سويتها هيجي. حبيتها، بس هسه هيجي راح اصوركم بالاخير، خليت لها شوية خضار وهاي شغلات. الجهة الثانية جبت هاي النتة كلش احبها، صايرة عشق عندي، الزامية، ما يحتاج لها لا سقي هواي ولا هاي شغلات ولا عناية، يعني يسموها الجنة الصابرة. كلش حبيتها. هنا شوية حبيت شوية الخضار يكسر يعني، فصارت عندي بهذا الشكل. هسه هنا هذا الركن كلش نظيف. بقى عندي هاي الشغلات راح اصفيها وارجع لكم. هنا اخر شي لازم نرشرش او نبخبخ النباتات مالتنا، خطية حارة عليهم. فاني هاي شغلي يوميا، يعني اعتني بيهم خطية لان كلش احبهم. فهسه راح اسوي لكم جولة سريعة بالمطبخ، واكو بنوتات سألوني على تصميم ال counter مالتي شلون هاي، فقالوا لي صوري شوية، فأخذت شوية مقتطفات للمطبخ حتى يشوفون، واكو يعني يردون يسوون counter ات وهاي شغلات، فحتى ياخذون فكرة عن الموديل. هنا كله حلو. أنا جاي أصور لكم وأنتظر الغداء. الغداء سمك، وصينا عليه من برا، فراح زوجي يجيبه، ما عندهم توصيل. وهاي اللي هنا سويتها لل coffee، يعني هيجي قلت يعني نوع من التغيير، سويتها لل coffee، خليت فيها هاي الشغلات مالت ال coffee ما ادري شنو، خليتها هنا. وهاي الثلاجة، وراح اصور لكم من الجهة الثانية. هيجي المطبخ مالتي ما شاء الله يعني كلش كبير. والغسالة مالتي مال المواعين تشتغل، غسالة الملابس وراها اشغلها. هاي جولة بالمطبخ. البنوتات اللي سألوني على ال counter ات مالتي، فهذا الفيديو لكم. وإذا وصلتوا وياي لهنا لا تنسون تخلوا لي like، وإذا كنتوا ما مشتركين اشتركوا بقناتي، وعلى الفيس سووا لي متابعة للصفحة. شوفوا هذا خليته فوق الثلاجة هيجي لين ما عندي مكان اخليه. والسمكات مالتنا مالت الزينة، حبيباتي كلش احبهم، ينطون طاقة. جي الزرع والسمك مالت الزينة فالطاقة كلش حلوة. هنا وصل الغداء مالتنا. اني مسوية هيك طماطة وطرشي وما ادري شنو بصل وهاي اكيد وياها. وسهمنا وسهمكم الف عافية، كانت كلش طيبة وهي حجمها ما شاء الله يعني. ف اقول لكم لهنا bye bye.